اقسم بالله العظيم كمان مره يا جماعه الزملكاويه وصلوا لحاله ميؤوس منها، والله العظيم الناس دي عايزه تتعالج نفسيا، وبتزعلوا لما بنطلع نتكلم. انتوا بتزعلوا لما نطلع نتكلم. هي اصل هي ما توصلش لكده، ما توصلش للي انت هتشوفه دلوقتي او اللي انت هتسمعه ده. انت والله العظيم ما توصل لكده، مش للدرجات يا جماعه. دي كوره، دي كوره يا ابني. انت وهو متخلف يا عبيط، انت اهبل انت وهو. دي كوره. يعني واحد اسمه ماهر حنا قاعد في امريكا معاه الجنسيه امريكيه، الكلام اللي انا بقوله لك ده بجد. قاعد في امريكا، تمام، معاه الجنسيه، مقدم بلاغ في زيزو هناك ان زيزو حصل على التاشيره بطريقه غير صحيحه. انت متخيل؟ سيبك بقى من ده كله يا عم، ده غل وهم متغاظين، ماشي، سيبك من ده كله. واحد بقى اسمه احمد سمير قاعد هنا باعت له شكر بالنيابه عن الزملكاويه، ما هو ده بقى اله عندهم دلوقتي، او بطل قومي. اللي هو عمل كده ده كده بطل قومي بالنسبه لهم. انتوا عارفين اي حد عنده اسفاف او قله ادب بيعملوه بطل قومي، خلاص هي دي البطولات بتاعتهم. يقوم عامل ايه بقى؟ يقول له احنا بنشكرك، تمام، وعايزينك بقى هنبعت لك سكرينات من صفحات اللعيبه بتاعت الاهلي اللي موجوده عندك وهم بيدعموا القضيه الفلسطينيه. يا نهار اسود، والله العظيم زي ما بكلمك، وهم بيدعموا القضيه الفلسطينيه. البوست قدام منك على الشاشه اهو، ممكن تتاكد منه، والكلام ده حقيقي مش فيك. انت ممكن تعمل انت متخيل ان هم ممكن يعملوا اي حاجه عشان يوقعوا النادي الاهلي؟ اي حاجه بقى، بص، قضيه فلسطينيه، دينيه، اي جن ازرق، بس اهم حاجه الاهلي يقع. انتوا عايزين تتعالجوا، ابعتها له.